اليوم يا ولد عندنا حمله، الحملة مالتنا عن النشاله. اليوم نريد نلزمهم، ما نبقي ولا نشال بالشارع. اليوم نريد نسوي عليهم حمله ونقبض عليهم بالجملة. اليوم وراهم احنا، بيت بيت، حارة حارة، قهوة سوق او عمارة. عن اسال عن اخباره. شلك؟ شنو الاستهتار هذا؟ اعود انت شرطه تغنون؟ عني اسال عن اخباره، ايش طولك تصير؟ ايش عرضك؟ اليوم انا نازل وياكم شخصيا، لان دزيتكم مرتين قبلها رجعتوا لي ايد ورا وايد قدام. كل شي ما جبتوا. غنى تعرفون تغنون، شغلات عاجه تعرفوها. سيدي احنا دا ننزل ودا نفتر ودا ندور، بس ما دا نلقاهم. احنا اذا شفناهم ما نعرفهم، انت اذا شفتهم تعرفهم؟ لك انا ما اعرفهم، طايح الحظ اثول. لك انا ضابط قيادة بالنشل فاتح عيادة. لك انت قاري القطعة مالتي. الدكتور كامل مفيد يلزم النشال بالايد. لك انا اخصائي قطة ونشل، جرائم صغرى وكبرى. لك انا دكتوراه في امراض التسليب والسطو المسلح والسرقة بالاكراه. لك حاصل على زمالة من جامعه نشالاف الروسية للنصب والاحتيال، وتقول لي ما اعرفه. هسه راح اشرح لكم عن عصابة النشل وشلون تتم عملية النشل. العضو الرئيسي بالعصابه يسموه الفص. فص يعني شنو سيدي؟ الفص هذا هو اللي يسلت المالات. يسلت المالات لمن يناوشن؟ يناوشن للواحق. من هم اللواحق؟ اكتب السؤال، من هم اللواحق؟ عددهم واشرح. احنا مو امتحان، هذا واجب، دائما انا تيه. اوقف اوقف، انا راح اشرح لك. اللواحق ذول اثنين، الفص يجر المالات ويسوين هيجي، يجي اللاحوق ياخذهن. هذا اللاحوق الاول. اللاحوق الثاني هذا يوقف على صفحة، شغلته شنو؟ يراقب، واذا صارت مشكلة يتدخل. سيدي بس يعني انت اليوم ما شاء الله لك واهس وجاينا بقوة، لازم جايك امر من المديرية لو من الوزارة. لك يا مديرية يا وزارة، شنو قبالك حارس مال عمارة؟ بعدين شنو؟ شفتني ضارب الحاجب ومقصر باداء الواجب؟ لا سيدي ولا يهمك، اليوم راح نلزمهم ناخذ افاداتهم ونذبهم جوا. الله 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 يطيح حظك. اشكرك. ايش تلزمهم؟ شو تذبهم جوا؟ هو غير انا مسرحهم بالقاطع. علي الاسود ومحمد شكني، علي الاسود على السوق ومحمد شكني على الجراج. وهاي نصيحة تاريخية، اذا تاخر النشال بالوارد نشتغله قبل على البارد. صار لهم شهرين ما جايبين فلوس. جا والله وقت. هلا هلا علاوي، وينك؟ وين طلتك؟ وين فلوسك؟ بس سيدي انا جاوب اروح. لا لا تروح، توقف، هده هده خليه يجاوب. والله لا تعرف قيمتي سيدي، خربت الشغلة. شو احكي لك؟ شنو شربت؟ احكي لي شكو. يعني بشرفك انا اعرفك الزاد والملح، صار لك 10 سنين مسرحني، يا يوم تاخرت عليك شو براس الشهر اجيك. صحيح، ولذلك انا صبرت عليك شهرين ما بسببها بحياتي. رحم الله والديك سيدي، بس شو احكي لك؟ شغله خربت. تضرب جيب موظف تلقاه خطيه ما مستلم راتب، تروح على المتقاعد يعني هو عنده خطيه وقاصين من عنده. التجار سيدي يعني مو مثل قبل، ما يطلعون وحدهم يعني وما يمشون بالشارع. يعني احنا للبيت، للماء، الانترنت 50,000 سيدي، وانتم تريدون من عندنا شو نسوي؟ يعني ذاك اليوم لقيت محفظة من واحد لقيت بجيبه ربع سيدي، وانت ما محلفني، انقهرت عليه، حطيت من جيبي 10,000 ورجعت الايداع. لك هاي صدق خربت. لك اذا ما تلقى فلوس عند النشاله من باكر اقدم استقالة. الله.